والناس متجهين إلى داخل الحرم. لا قوة إلا قوتك يا الله. لله ما شاء الله. هواء غزير وأمطار غزيرة ما شاء الله، هواء شديد ما شاء الله. هذا الطفل مستمتع بهذه الأجواء الجميلة. أمطار غزيرة وهواء شديد ما شاء الله. ما شاء الله. بس شوفوا قوة الأمطار، قوة الهواء. غزيرة. شوفوا ما شاء الله قوة الهواء. ما شاء الله شوفوا قوة الهواء. الهواء يسحبنا. ما شاء الله الناس تدعو تستكن ما شاء الله. شوف الهواء. كل الناس تدعو، لكن هذه الطفلة تدعو ما شاء الله تبارك الله. ايش الامنيات اللي عندها، ايش الدعوات، ايش يا الله يتقبل منها ويتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. الناس خلاص بدأ الآن أذان المغرب. ما شاء الله لا زالت الأمطار قوية.
البرق طفيت. طيب الآن راح ندخل إلى الحرم. أكيد راح يقام الصلاة الآن. الآن راح نشوف فعاليات الأطفال. طبعا لا زالت الأجواء جنوب الحرم محيطة بالحرم ما شاء الله، بس نشاهد البرق والرعد جنوب الحرم ما شاء الله. نشاهد الآن خروج المصلين من أروقة الحرم مع هذه الأمطار والهواء البارد. لكن شوفوا لما احط رجلي، شفتم هواء قصدي مويه دافيه، الجو دافي ما شاء الله. بدأت الآن عمليات النظافة وتشطيف الساحات. لا ولا ولا زال ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الحرم لا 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 في هواء شديد والله وبرد. في هواء والله، في هواء شديد. الهواء المظلة هذه أحد الأودية. طبعا في تصريف للمياه، لكن هذه الموية اللي موجودة هنا اللي نازلة ما شاء الله تبارك الله.